خاوتي السلام عليكم حبابي، كاع كيما راكم، نحبكم ونموت عليكم، نجيكم من الاخر. خاوتي كاين un problème في الجزائر هذه، يقول لك ما كاش السعادة وما كاش الهنا وما كاش واش يقولوا لها، ما كاش حاجة تريح القلب. Bon خاوتي اللي تما نجيكم من الاخر، surtout لا ما يعمروا راسهم، يقول لك البلاد ماهيش مليحة وني حاب نحرق في بوطي، انا حاب نبدلها. C'est vrai راني معاك يا اخو، ما كاين والو هنا شريكي، صحراء صحراء في وسط غابة. راني فاهمك bien parce que même انا راني مضرور كيما انت وكيما كاع الناس. كيما انا قادر دوك راه ناكل الصاروخ، ناكل الحمراء، نبكي في الزطلة، نعمر راسي، نخبط الصباح، المهم ننسى. Parce que هاد الطريقة يا صاحبي انا والله غير جزتها وفوتها قبلك، تما نحكي تاع دوكا، انا جوزتها قبلك وجوزتها بزاف. Mais شغل ما malgré tout شغل الحمد لله ربي عفى عليا وجبدت روحي وعرفت واش راني ندير وفهمت انا واش معناتها الدنيا. الدنيا عمرها ما تحب واحد ضعيف، تدحسو شريكي، تدحسو مليح شريكي، تعفسو شي برجليها بيديها برجليها وبكلش، بواش تلقى تغرسو في التراب، طيح له قدر وتبكيه تجريه تعيه. Imagine toi انا انسان صاحي مانيش فاريها، imagine انت معمر كيفاش راح تسلكها. هذا ما كان. تما نعطيك واحد l'exemple خفيف انت تقدر تفهم وتقدر تفهمني. انت دوكا حبه صاروخ تشريها ب70,000 يا اخو، انت جات في راسك تصدقها على الانسان الزوالي فقير يفرح بها ويدعي لك بالخير، تماك ربي يفتح عليك بيبان الخير. تعطيهم ليماك un cadeau، تشري لها عفسه، تشري خوك صغير، خو باباك، تراهم هذوك malgré tout ما يكفوكش، مدهم صدقهم يا خويا، برك البركة يمدها ربي سبحانه ولهنا يمدو ربي. صدقني كتمشي بوش راني نقول لك حق ربي غير تتهنى. انا نحسب انا 70,000، شوف 70,000 شريها صاروخ يا خو، نصدق 20,000 ونصدق 20,000 ويبقاو لي 30,000 شريك، نسقهوى ناكل ونشرب ويا يبارك لي فيهم وزيد نربح دعاوي الخير. حنا parce que ولينا نخمو في دنيتنا، نديرو دراهم، نروحو l'Europe، نديرو قبريه عينيها زروقه عينيها خضوره عينيها كذا، دار كبيرة طوموبيل كذا. بصح وقدرك يا صاحبي، وقدرك انت يا صاحبي، عيش عيش بقدرك يا اخو. انا نعيش الجزائر بقدري خير من نعيش في l'Europe طايح قدري. ماشي نقول لك l'Europe طيح القدر ولا زعما، روح يا اخو ربي يسهل عليك، بس عرف كيفاش تروح، عرف واش دير، عرف كيفاش راك تخمم، parce que الدنيا هذه ما ترحمكش يا اخو. même اللي راحوا l'Europe ما باش يجوك يسلاطن هنا شريكي، انا نشوفه فيهم، انا صحابي passeport حمورهم يجوك يطلالبه هنايا، اقسم بالله واحد ما يخلاني شريكي. ماشي نقول لك الجزائر مليحة، déjà كاع ماهوش مليح، الله غالب علينا، رانا شغل كما قال الرسول عليه الصلاة والسلام: ياتي يوم على امتي اللي يشد في دينه شغل شيء جمرة في يده. واعرة الدنيا هذه والله غير واعرة اقسم بالله. انا نوصيك عبسة شريك، قبل ما تخمم في حاجة mauvaise خمم في حاجة مليحة. ما على باليش كيفاش دراهم تشريهم صاروخ تشريهم الله، صدقهم على انسان زوالي فرحوا، parce que ربي سبحانه هو اللي يهني القلب هذا. وكاين ما كانش فيه، اذا ماكش داير ربي في قلبك كيفاش حاب تتهنى شريك؟ وكي تعمر راسك تجبد روحك على الدنيا وتزيد تجبد روحك على ربي، تجبد روحك على داركم على قدرك. كاين بزاف صوالح راح تسمح فيهم على جال تعميره وحده، بالك تصحى تلقى روحك في الحبس، تلقى روحك بالك في القبر، ما تقدرش تعرف، بالك تلقى روحك داير كريم، ما بزاف صوالح يعني راح تلقاهم شريكي. انا نصيحة كاخ لك، وشغل جابتني يماك ويما شغل خويا انت، والله غير نصيحة الجميلة ويعمر دوك. وانا والله غير لهم يبيعوا في الزطله ويبيعوا في الصوالح هادو، غير ربي يهديهم، اقسم بالله غير ربي يهديهم، بينهم بين مولاهم. خافوا ربي يا ناس، الدنيا هذه اقسم بالله غير رمشتين خلاص. الله غير انا كيفاش يقول لك، رانا والله غير نباتينيو غير في الباطل. والكذبه الكبيرة انه يحكونا عن المستقبل، انا نقري وليدي في المستقبل يولي انت ربي سبحانه هو اللي يضمن المستقبل تاع الانسان. انت خدم ما قرا، ماشي نقول لك ما تقراش، اسعى في الدنيا هذه، اسعى بسلطان تاع ربي سبحانه، اسعى واش كتب لك ربي، عيش حياتك دوكا. اما غدوه هو ربي هو كيفاش يقول لك، هو يجيريها ماشي نتايا. احنا المستقبل ما نعرفوش، ان الله غير ربي اللي يعرف الغيب، احنا ما نعرفوش الغيب. انا ما دامني دوك بصحتي وعايش ونبريكولي ونخدم ونجيب مصروفه يا خويا، اقسمها مع الزوالي، نقدر نجيب 100,000 نقسمها مع الزوالي. المهم انا بالي وقلبي يكون مهني ونكون عايش حياتي، نعيش حياتي بلا واش. راني نبين للناس بلي انا انسان زوالي بصح عايش الحمد لله. رضاية والديا، رضاية ربي، قناعة، الحشمة، ما لا باليش. وربي سبحانه كي يشوف انسان صالح يطول له في عمره، يطول له في عمره، يبارك له في ماله، في صحته، في عائلته، وربي يقدره وينجحه ويوصله وين ما هو شيء آمن. ماشي هاو الرسول عليه الصلاة والسلام 40 سنة مازال أمي، ربي قراه في 40 سنة parce que هو إنسان صالح، هو خير لهذه الأمة. ثم أنت يا 40 سنة ما تقولش خلاص حياتي، ثم أنت تبدا حياتك، بالك غدوة، بالك 30 سنة، بالك 40 سنة تبدا حياتك. كونك ناس ملاح برك مع ربي، كون صافي مع الناس ومع ربي، حق ربي غير تربح في حياتك يا صاحبي. المهم خويا ما كنتش طولت عليكم كاع. المهم انا حبيت ال message اللي تحرق في قلبي، ما نحبش نشوف ولاد بلادي يسوفريو علاه حاجة والو، ودنيا فانيه. نجرو انت تروح l'Europe، تروح للانجليز، تروح للطاليان، تروح للالمان، ميت ميت شريك، ميت ميت صاحبي، ميت ميت. مانيش نقول لك ما تروحش باش تفهمني، باش ما تفهمنيش غلط. روح ربي يسهل عليك، اسعى فوق الارض، هذه هي الدنيا تاعنا كاع، ربي خلقنا باش نعيشوا، بصح نعيشوا باش نعبدوه، باش نعاودو، وكي نعبدوه نروحوا للجنة. احنا انسان يخمم للجنة، والله انسان يخمم في ربي بزاف، والله غير الدنيا تولي تبان صغيرة، والدنيا تبان لك جايحه، والدنيا الله. وربي يهدينا، وربي يعفو علينا، وربي يحمينا، وربي يسترنا، وربي يقدرنا، وربي يعطينا ما نتمناو في دنيتنا باش نروحوا لاخرتنا نتحاسبوا ونكونوا من اهل الجنة. هذا هو l'objectif تاعنا في هذه الدنيا. خاوتي السلام عليكم. واللي خصاتو حاجة يجي عند خوه، والله غير نفهمه، والله غير نطلع له ال moral ونعطي له المعلومات اللي يحبهم. احنا ما نحبوش نبان، ومانيش حاب نبان، ومانيش حاب ندير اسم. انا انسان زوالي كيما كاع الناس، انا قلبي يحرق، والحمد لله يا ربي او يقدر فيا نمد message للناس، راني مديتو، وربي يعفو علينا، وربي يسترنا، وربي يحفظنا ان شاء الله، ويحفظ امهاتنا ووالدينا وكاع الناس اللي تحبنا، بينكم انتوما ومني انا وكاع الناس. يا ربي استرنا واحفظنا وعفو علينا. عاودها 3 خطرات 4 خطرات parce que الدنيا صعيبة، وربي يفيقنا ان شاء الله، وربي يكون في عوننا ان شاء الله. بلي ماهيش سهلة واعرة، mais الله غالب، الانسان يدير ربي في قلبه باش يربح في حياته. السلام عليكم خاوتي، تشاو.